تفركي بايديكي، تجري الدوره الدمويه، بس تفرشي حاجه هتعملي الكلام ده في الحمام عشان امك ما تنكدش عليكي وعليا. خلصنا فرك. جبت ميه الورد بتاعتي عشان زودتها ميه دافيه علشان نمسح بميه دافيه بقى. هنروح بقى نغسله. جايلك بميتي. شايفه يا بت؟ شايفه يا بت بقيت عامله ازاي يا بت؟ شايفه يا بت؟ بصي مناخيري بتلمع ازاي، اللي مضايقاكي يا صفرا؟ مناخيري بتلمع يا صفرا. هنحط زيت الورد عشان الحلويات دي عايزه احمرار، نديها احمر. كل ما تحمري كل ما تخضري، عشان انا لما بعمله كده زي الناس بروح عامل كده. اليوي اهو، شفتوا؟ مسخنين ايدينا كده